انا اكثر انسان يعجبني بالبرنامج ثقته بنفسه نارو. راح تقولي لي ليش؟ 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 تحط فلاتر وتحط ميك اب وتحط اضاءه وتحط مدري شنو، مو حلوه، ومع هذا تفتخر انه هي حلوه. رد لا. علينا. بتتنمر علي كمان. شوف، انا اكثر شيء يعجبني يعني بالبرنامج انت. اسالني ليش، هسه اقول لكم ليش. ليش؟ لانه انت وجه الصخل ووجه الخنفسانه، وبس مع ذلك تفتح live وما حد متقبلك وترجع تفتح live، فانا كلش فخورة يعني. الحمد لله، الحمد لله. زين نارو، بس سؤال، اكثر شيء مضوجني بيش تدرين شنو هو اللي يخليني بين قوسين اكرهك؟ انا بدون ما تحكي، سكة القطار. يا ولد، تيك توك بعد سنة وينسد يا ولد، بس شيلي بس. لان.